لقطت الطابة هيك، طلعت يمين شمال، شافت واحد واقف هونيك لوحده عم يلعب، لقطت الطابة، واحد اثنين، وفلت الطابة واجت سافقته. اي اي ركضت، sorry monsieur sorry مش قصدي pardon. قالت له انا physiothérapeute، بتحب اعمل لك مساج بتروق بترتاح؟ هلا بروق لوحدي اتركيني. صارت تطبقه، وحياتك يا مسيو خليك بتروق شوي بس طول بالك. هو مش قادر ياخذ نفس مزرق. اخر شيء قبل فكت له البنطلون، بلشت بالمساج. بعد شي ربع ساعة هو خف الوجع، راقت معه هيك. قالت له شو كيف لقيتني بالمساج؟ قال لها اسم الله عليك، اسم الله عليك، ايديك ما بيتفسروا، الله يخليكي لاهلك. قالت له شفت مش مبين انه اكلت ضربه. قال لها كيف مش مبين؟ ملايكة مزرق ودوحص. اي يلا رح نرجع نسمع نكت من الشباب والصبايا وضيوفنا. شو الي؟ شو يا بعيتي؟ شو خبرني؟ Je suis là. Tu es là، انا بعرف. Je suis là toujours، je suis là. بس انت المشكلة انه قاعد حد ريتا، هاي المشكلة يعني. اليوم مش عارفة اعمل شيء انا، لان رتروت حد ريتا تقبرني على هالجمال. تقبرني انت. Viens que je t'embrasse، viens que je t'embrasse، بوسة اب. ولك اب اب شعر بدني. يلا يلا انطونيت. قال مرة واحد راح لعند الحكيم، قال له يا حكيم مرتي ما عم تقبل تعمل سكس معي. قال له الا خليها تيجي لعندي نشوف شو القصة. اجت مرته لعنده، قال لها مدام جوزك عم بيقول انه ما عم تقبلي تعملي سكس معه. قالت له لك يا حكيم شو بدي اخبرك، تم انا بشتغل برات البيت ومعاشاتنا ما عم تكفينا وما بقبض كثير، بقوم الصبح من قبل الضوء بروح تعبانة ونعسانه ومش شربانه شيء، يعني دغري رايحة على الشغل ركض، بوقف تاكسي، بطلع مع التاكسي بقول لي شو بدك تدفع اليوم او شو؟ بقول له او شو. فلنخلص الاو شو بوصل على الشغل مأخرة، بيجي المدير بيقول لي تأخرت اليوم بنخصم من المعاش او شو؟ بقول له او شو. لنخلص الاو شو بكون déjà تلفت، بكفي نهار شغلي، برجع على البيت، بطلع مع التاكسي اللي بردني على البيت بقول لي في مصاري اليوم او شو؟ بقول له او شو. طيب برجع على البيت مش قادرة اتحمل، كيف بدي اعمل سكس؟ ليش بعد فيي؟ قال لها الحكيم فهمت مشكلتك مدام، طيب هلا شو رح نعمل؟ منخبر جوزك او شو؟